بالحلقة الجاية. لا رح ضل لحتى يرجع لك عقلك، ولا بدك وحدة مثل نسيم تسرقه منك؟ جلنار، بس إن شاء الله ما أكون عطلتك عن شيء. جاي لعندك، ما بتأخر، 5 دقايق وبكون عندك. ست شريفة من شوي جابوا لنا السي دي تبع العرس. دخيلك ما بدي أتذكر هداك اليوم. ليلى الجزء الثاني من الاثنين للجمعة 10:30 المساء على الجديد.